المنوفية؟ انا سعيد شاهين من سلسلة الايام منوفية. اهلا وسهلا بك استاذ سعيد. الاستاذ اسامة شرشر مدور الشاشة. شكرا لك، نشكرك اكيد. حضرتك صاحبه؟ هو احنا من رأيه طبعا ضروري، لان نسبة 50% ما عادش ليها قيمة دلوقتي خالص. طيب حضرتك عامل او فلاح او فئات؟ انا فئات. فئات. ايوه مدرس فئات. نعم. وطبعا اللي بحيي ضيوف حضرتك وخاصة الاستاذ اسامة منور انا بشكرك. ابن سلسلة الايام. انا بشكرك كثير كثير بشكرك. معنا سامح من القاهرة. اهلا بك يا فندم. اهلا وسهلا بك استاذ سامح. برحب بالاستاذ اسامة والاستاذ فاروق العشري. اهلا بك يا فندم. اهلا وسهلا بك استاذ سامح. قول لي انت حضرتك مع ابقاء نسبة 50% من العمال والفلاحين ولا مع اعادة النظر بوجودها؟ لا، مع ابقاء النسبة طبعا، لان الكلام اللي بيقوله الاستاذ فاروق العشري كلام ليه معنى. نعم. بمعنى ان النهارده حضرتك لما تيجي تلاقي ان في تلاعب وفي ناس بتستغل النقط البسيطة اللي في القانون وفي الثغرات البسيطة اللي هي تبدو للآخرين كلهم انها حاجات عادية جدا، الا ان لما يبقى في حضرتك حد فئات النهاردة ويتنازل عن مؤهله ويتنازل عن منصبه ويرجع يرشح نفسه كعمال او فلاحين، بياخد حق مواطن تاني من حقه انه يخدم. طيب اذا ما كان في تلاعب يا سامح، خلينا نتكلم. اذا ما كان في تلاعب انت موافق على هذه النسبة؟ لا مش موافق طبعا. حضرتك موافق على بقاء النسبة كما هي حتى لو ما في تلاعب؟ ان بيحصل في تلاعب. لا لو ما كانش في تلاعب يا سامح. بص حضرتك، التلاعب بيتم عن طريق ان في ناس بتنزل من مقاعدها كفئات وبترشح نفسها وبتاخد دور ودور مش بتاعها. واحد معاه بكالوريوس يرشح نفسه ازاي حضرتك عمال وفلاحين؟ نعم. يبقى المجلس كله عبارة عن فئات وليس للفلاحين وجود وليس للعمال وجود. يعني مع احترامي الكامل للاستاذ اسامه فكلامه خاطئ تماما، ومع احترامي للاستاذ فاروق العشري كلامه واضح وصريح ان يجب المحافظة على بقاء النسبة كما هي. طيب انا بشكرك كثير. معانا محمد من سوهاج. ايوه السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة. والله انا لي رأي مختلف شوية. اتفضل اسمعه. مجلس الشعب ده مجلس تشريعي، يعني بيشرع قوانين وبيشرع لوائح. نعم. المفروض اعضاء مجلس الشعب يكون عندهم ثقافة، عندهم دراية، عندهم مؤهلات عليا كلهم المفروض يعني طيب. مش اي واحد يدخل مجلس الشعب كده. احنا بنفترض يعني يا سيدي الفاضل انه العامل والفلاح هم من المثقفين، انه بيكونوا مثقفين يعني. الشعب مصدر السلطات ما هو بيعملوا له انترفيو يعني لما بيقدم ترشيح، ما ممكن ما يعرفش يسن قوانين خالص. طيب ما انا عايزه اقول لك شيء، ما هو في ناس فئات بس لا تعرف ولا إلها فكره عن الثقافه ولا إلها بالثقافه من شيء يعني. اللي افهمه من كلامك انه حضرتك مع تغيير هذه النسبه. لا النسبه ما عادش ليها وجود دلوقتي. المفروض ما فيش تقيد، يعني ما فيش نسبه 50% للعمال والفلاحين. انا بشكرك كثير، شكرا لك. معانا محسن من أسوان. ايوه يا فندم. السلام عليكم. اهلا وسهلا بيك استاذ محسن. انا بحب الاستاذ اسامه والاستاذ فاروق. اولا انا بختلف في حاجات كتير في كده. فين مجلس الشعب اللي كان الفلاح بيحضر بجلابيته وكان بيطالب بالميه وبيطالب بالزراعه؟ النهارده هتيجي اي واحد فلاح هتلاقيه لابس بدله وكرافته. نعم مظبوط كده. فين لما كله هيبقى مثلا ماشي احنا كلنا حزب وطني وكلنا مصريين، بس فين سيادتك لما تبقى معارضه عشان تبقى في رقابه؟ يعني واحد زي الاستاذ مصطفى بكري كشف حاجات كان كل معارضه بس بيطالب بحقوق البلد. نعم. صح ولا غلط؟ لكن لما انا هاخد كل بقى طيب كله حزب وطني سيادتك ماشي احنا كلنا مصريين. طيب لو تم الالتزام بالقوانين وباللوائح، هل حضرتك مع استمرار النسبة أم مع إعادة النظر فيها؟ لا إعادة النظر، لأنه النهارده إعادة النظر. حاجة هتيجي فلاح في مجلس الشعب. أنا بشكرك كثير. أنا شكرا لك. ويانا محمد من المطرية. السلام عليكم. عليكم السلام والرحمة يا محمد. حضرتك أنا مع محمد أريد تعلي لي صوتك. أنا
محمد انه بتكلم على النسبه بتاعت لا محمد الله يرضى عليك، بس الله يخليك يعني علي لي صوتك ونصي لي صوت التلفزيون. حضرتك دلوقتي انا بتكلم على نسبه الفئات والعمال. اتفضل. دلوقتي الفئات او العمال ما فيش حد فيهم من ناحيه المجلس بيخدم حد. كله بيبص من ناحيه مصلحه نفسه، ما حدش بيخدمنا ولا حد. طيب خلينا نتكلم عن نسبة 50%. نسبة 50% هل انت مع استمرارها ولا مع اعادة النظر بها؟ اعادة النظر بها. اعادة النظر بها. طيب انا بشكرك كثير. طيب استاذ فاروق بنرجع لك بعد هذه كمية من الاتصالات اغلبها كانت مع تغيير هذه النسبة. لا والله انا ادراكي لواقع الواقع الاجتماعي والسياسي يخليني اقول نتمسك بوجودها في الدستور، لانني اخشى من ردة دستورية في حالة تعديلات تانية تسلب الحد المحدود الذي تبقى من حقوق العمال والفلاحين. هي موجودة في الدستور وما في حد غيرها. لا هي موجودة في الدستور، القانون هو اللي بيتحايلوا عليه، والاجراءات بتاعه الانتخابات والسماح بتغيير الصفه دي جريمه كيف تشترك فيها الدوله وتسمح فيها؟ زي واحد يرشح نفسه على انه من حزب معين وبعد ما ينجح يخش الحزب الوطني ويغير صفته من الحزب الفلاني. ده بيخون صوت المرشح. انا اديته صوتي على اساس ايه؟ على اساس انه في العضو الفلاني، على اساس انتمائه السياسي. بعد ما ينجح تاني يوم الصبح يروح المجلس يروح عمل استمارة ويقبلوها منه، يغير صفته الحزبية من الحزب اللي رشح عليه وكسب النص ولا كذا. ايه العمل؟ تغيير. اقول لك العمل. لا اسمعني بس، ايه العمل مع حد مرشح بيجيب كل اوراقه القانونية والثبوتية اللي بتثبت انه هو فلاحة وبتثبت انه هو عامل والموضوع قانوني 100%. طيب يعني ايه العمل مع هذا الشخص؟ يكسب من هذا الحق. هو بيغير وفعلا هو غير. طيب العمل ايه؟ القانون طبعا ممكن ينص والاجراءات. اذا كان القانون ماشي قدامه غير اوراق ثبوتيه رسميه ده بيبقى معلوم ان بيغير الصفه علني قبل ما يخش الانتخابات، وبيقدم طلب تغيير صفه، لان الحاجات دي مسجله في الدوله ومعروفه، خاصه اعضاء مجلس الشعب لما يبقى الدوره اللي فاتت كان فئات والدورات دي دخل عمال او فلاحين في المجلس بيانات رسميه، يبقى لا قيمه لها اذا كان في نص دستوري ولا يحترم لا من جهه المرشح ولا من جهه الدوله وتسمح بهذا. بيقدم اوراق بتثبت، بيقدم اوراق بتثبت. يعني نطوع عن النصوص لمصالح ضد اغلبيه الشعب العمال والفلاحين. العمال والفلاحين هذا النص اذا طبق سليم هيمكن شويه عمال وفلاحين يخشوا مجلس الشعب، لكن في ضوء الطبقيه الجديده في مصر اللي انا قلتها لك دلوقتي ومؤشراتها، وفي ضوء السيطره على المجلس 90% حزب وطني ومغير صفات عمال وفلاحين، وباقي على الورق بس ان 51% على الاقل هم اللي صوتين، وهم ليسوا عمال وليسوا فلاحين. كيف يسمح بهذا في دوله بتقول عندها سياده قانون؟ طيب ايه فايده سياده القانون اذا لم يحمي حقوق الضعفاء؟ واشمعنى قبلوا تعديل دستوري بما يسمح بكوتة المرأة حتى يمكنوها بشكل او باخر بانها تخش المجلس 64؟ كيف 64 واحد؟ اشمعنى هذا التمييز حضرتك تقبليه وتجيزيه؟ طب ما تطالبوا ايضا بالغائه. لكن انا رايي ان هذا دواعي اجتماعيه وسياسيه حيويه جدا للحفاظ على السلام الاجتماعي، الابقاء على هذا الحق الهزيل للعمال والفلاحين قائما، خاصه في هذه المرحله، مع احترامي الى انه ممكن الغائه في مرحله مستقبليه. اقول لك هي امتى؟ حينما يمكن العامل الحقيقي والفلاح الحقيقي من دخول المجلس. بس كده. هذا هو الشرط الحاكم بالنسبه لنا عشان اقبل التغيير، رغم انني من الفئات بحكم عملي ورشحت نفسي في مجلس الشعب سنه 76 فئات في دائره الضرب الاحمر. طيب استاذ اسامه، حضرتك مع الغاء القانون نفسه، هل انت شايف انه الوضع في مصر حيكون افضل بالغاء هذا القانون؟ اخطر شيء. طيب انا بسمع اجابتك بس بعد الاتصال اللي معنا عادل، لانه اسفه لك عادل بقاله فتره ويانا على الخط. الو. ايوه السلام عليكم. عليكم السلام ورحمه. استاذ عادل.
انا مهندس عادل الجوهري من بورسعيد. اهلا وسهلا بيك. طبعا حضرتك منوره الشاشه وضيوفك منورين، بس انا طبعا الحقيقه انا اصلا كنت امين المهنيين في الحزب الوطني عن محافظه بورسعيد. نعم. تمام. اهلا وسهلا بيك. وكنا كده في حته تعارض المواد الدستوريه، يعني النهارده حضرتك بنقول الدستور بيقول ان المواطنين كلهم متساوون. نعم. ادي في جانب التساوي افضل بان هناك 50% للعمال، اذا التساوي قد ضاع. نعم. اجي اعمل كوتا للمراه وبالتالي التساوي قد ضاع. فطبعا يجب ان لا توجد مواد دستوريه تعارض بعضها، وبالتالي يجب ان احنا نشيل كل هذه المواد من الدستور. رقم واحد. رقم اثنين حضرتك الاخ اللي هو الزميل بتاع العنصري يعني بيتكلم على ان النهارده المجتمع معظمها غلبان، يعني انت عايز تعمل كوتا بقى للغلابه، يعني ما نقولش بقى كوتا عمال وفلاحين نسميها نسبه 50% للغلابه، والا ايه المبرر بقى؟ طالما كل الناس متساويه، واذا كان هو عامل وغلبان وتقول ان هو مش هيعرف يخوض انتخابات مجلس الشعب عشان التكلفه، طب منين بقى عايز تدخله؟ طب ما هو في وجود ال 50% ما ضمناش ان هم يجوا، وبالتالي يبقى اذا الوضع الصحيح ان احنا نعود الى المساواه في الدستور، كل الناس سواء امام الدستور، المراه تشارك في الاحزاب السياسيه وتنزل بمجهودها، وبالتالي انا طبعا مع الغاء اي استثناءات في الدستور ايا كانت. طيب خليكوا يا استاذ عادل. استاذ فاروق، حابب انه انت بترد على الاستاذ عادل؟ والله انا وجهة نظري واضحة ان لا هناك احتياج لمثل هذه المساندة للعمال والفلاحين خاصة في هذه المرحلة، لانهم بيعانوا كثيرا ولن يستطيعوا في ظل التفاوت الطبقي الصارخ نعم. والمبالغ الباهظة اللي نعم. بتنفق على الانتخابات الان نعم. انهم يخشوا مجلس الشعب، وبالتالي هتكون التشريعات كلها انعكاس لمصالح الاقلية المسيطرة، ونعود الى سيطرة رأس المال على الحكم في مصر. طيب. سيطرة الاقلية. طيب انا بشكرك يا عادل. عادل انا كثير بشكرك على اتصالك معنا. سلامة من البحيرة. السلام عليكم. سلامة من بورسعيد. من البحيرة. من البحيرة. السلام عليكم. عادل اللي كان من بورسعيد. ايوه. اهلا وسهلا بك استاذ سلامة. يا اهلا يا فندم. يعني انا عايز ارد على الاستاذ اللي بيقول الابقاء على نسبة 50% نعم. عمال وفلاحين. نعم. يعني الغرض منها انتهى وانتفى. نعم. من زمان خالص، لان احنا النهارده احنا لو بصينا لاساس مجلس الشعب، اساسه عمله التشريع والرقابه. والتشريع والرقابه دي مفترض في الشخص اللي فيها انه يكون مثقف متعلم. نعم. يصح ان يضع تشريع، يصح ان يراقب الجهات التنفيذيه اللي هي مفترض فيها ان الناس القائمين عليها ناس كلهم ذو ثقافه وذو علم وذو مؤهلات عليا. كيف ناتي براجل عامل او فلاح يروح عشان يراقب وكيل وزاره في مكتبه، يراقب محافظ في عمله؟ نعم. يبقى انا هنبقي على نسبه ال 50% على اي اساس؟